السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا غنشوفوا واحد الكاركتير اخر ديال ديسبيرسيون الفاريونس. اوكي شفنا في ليبيزود 2 كيفاش نحسبوا الفاريونس ولي كيرتيب والمعنى ديالهم الحقيقي ملي كتكون عندي اون سيري سامبل. شوفوها دابا غندير ديريكتومون السيري ديال فاريابل ملي كتكون كونتيني، يعني كتكون في دي زانترفال. اوكي الميثود باش كنحسب الفاريونس راه هي السوم ديال ان اي نضربها في اكس اي موان اكس بار x المعطيات ناقص لو موان au carré sur somme de ni. Ok, qui a plusieurs méthodes, deux autres méthodes si vous voulez. Ok, qui a cette méthode de la variance, de la fréquence et la base de mobilité. Mais en tout cas, les méthodes restent que des calculs. Moi, je fais le principe. Il faut surtout l'épisode numéro 2. Ok, عندي معطيات هنا le salaire mensuel l'unité اللي مستعملة 100 dirhams. Ok, نقراو les données. عندي 22 employés ou les 22 salariés ont un salaire mensuel entre 800 et 1000 dirhams, ok, etc. خاصني الصوم ديال ان اي نضربها في اكس اي موان اكس بار او كاري سور صوم ديال ان اي. اول حاجه نحسب لا موين اكس بار. ملي كيكون عندي دوني سو فورم دان تابلو وعندي دي زانترفال، اول حاجه الميثود نفكركم بها هي الصوم ديال ان اي في اكس اي سور ان. اكس اي ما عنديش معطيات ثابته وحده، عندي دي زانترفال. شنو نحسب سونتر دو كلاس. شنو كيساوي سونتر دو كلاس؟ بورن انفيريور بلس بورن سوبيريور ديفيزي بار 2، يعني 8 بلس 10 مقسوم على 2 9، 10 بلس 12 مقسوم على 2 11 اكسيتيرا. سي بون. شنو خاصني في ميثود ان اف اكس اي سونتر دو كلاس، يعني 22 في 9 هي 198، 28 نضربها في 11 308 اكسيتيرا. ناخذ توتال ديالهم، انا باغي لا الصوم توتال ديالهم 1206 مقسوم على الصوم دي ان اي. الصوم دي ان اي هي 100، 1206 divisé par 100 est 12,06. La moyenne ديالي le salaire moyen اللي عندي هو 12,06. اوكي بالunité اللي بغيتو تضربوا في 100 تولي عندكم هي 1206. هذاك هو السالير موين. اوكي ما علينا. الميثود شنو كتقول؟ اكس اي موان اكس بار. شنو غادي ندير؟ غنشد كل اكس اي ونقصها من لا موين، يعني 9 ناقص لا موين 12,06 هي موان 3,06. 11 اكس اي ناقص لا موين موان 12,06 هي موان 1,06 اكسيتيرا. الاخرين مثلا 17 موان 12,06 هي 4,94. اوكي نعاود. كون كان عندي معطيات ثابته هنايا ما عنديش دي زانترفال قضيه سهله. بما ان عندي انترفال هنا شنو غندير؟ نحسب السونتر دو كلاس هو اللي غنعتبرو اكس اي. كلير. درت هاد البارتي هادي شنو خاصني نختار فيها او كاري، نرفع كل وحده او كاري، يعني هذا اكس اي موان اكس بار موان 3,06 او كاري موان 1,06 او كاري 0,94 او كاري اكسيتيرا. شنو خاصني انا؟ خاصني الضرب ديال الصم ديال ان اي في اكس اي موان اكس بار او كاري. نشد كل ان اي ونضربها في اكس اي موان اكس بار او كاري. 22 مضروبه في 9,36، 28 مضروبه في 1,12 اكسيتيرا. ناخذ لا صوم ديالهم هنايا صافي. بحال 22 فوا 9,36 راه هي 205,92. ناخذ لا صوم ديالهم 515.28. ها هي الفوق. شنو نقسم على الصوم ديال ان اي 100. سي بون. عطينا فاريونس 5,15 ابوبخي. اوكي ليكارتيب دابا شنو هو؟ ليكارتيب راه هو الغاسين ديال الفاريونس. صافي ليكارتيب هو الغاسين ديال الفاريونس. في المثال ديالنا ليكارتيب غيساوي الغاسين ديال 5,15، يعني ليكارتيب كيساوي 2,27. سي فيني بالنسبه لهذا الفيديو هذا على الفاريونس ليكارتيب. كما قلت لكم كاين بليزيور ميثود. J'espère que vous avez bien compris le principe de la variance de l'écart. Si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de la liker et de la partager avec vos amis.